في الفيديو ده هعرفك ازاي عملت الشورتس بالذكاء الاصطناعي وعملت مشاهدات قد ايه، وهل فعلا الذكاء الاصطناعي ممكن يجيب مشاهدات ولا لا. هعرفك في الفيديو ده كل حاجة عملتها من البداية للنهاية، ويلا بينا نبدأ. من شهر تقريباً كنت بدور على اليوتيوب عن محتويات بالذكاء الاصطناعي وإزاي أقدر أعمل زيها وأوصل زيهم للمشاهدات اللي بيعملوها. وبعد فترة وأنا على الشورتس لقيت الفيديو ده. وكان جايب مشاهدات كتير جدا، ولما دخلت على القناة لقيت إن القناة منزلة فيديوهات قليلة ووصلت ل200 ألف مشترك. فانصدمت الصراحة من المحتوى ده وقررت إني أعمل زيه، وقعدت فترة أتعلم إزاي أعمل صور زي دي، وعملت عنها فيديو قبل كده إزاي تعمل فيديوهات زيها. فلما اتعلمت جه الوقت إني أبدأ أعمل قناة عن المحتوى ده. أولاً الاسم، دخلت على شات جي بي تي وكتبت أعطني 10 أسماء لعمل قناة عن الذكاء الاصطناعي، وجبت اسم شبه القناة وبعدها اللوجو الخاص بالقناة. الصراحة كنت عاوز أعمل شبه القناة دي، فحاولت أعمل اللوجو من موقع ليوناردو وخليت نوع الصور كونسبت آرت، وعملت أخيراً الصورة. واستغليت شات جي بي تي إني يعمل وصف كويس للقناة لأنها من الحاجات المهمة جداً في الكلمات المفتاحية. وبعدها حملت برنامج فيديك، وده مهم جداً للناس اللي عاوزة تبدأ على اليوتيوب. الاشتراك الشهري بيجيب لك ميزات مهمة جداً للقناة بتاعتك، ورابط البرنامج في الوصف. ولما سجلت عليه دخلت على إعدادات القناة وعلى الوصف والكلمات المفتاحية، واستعملت البرنامج في إنه يديني أهم كلمات مفتاحية عن المحتوى ده، وكتبت بالإنجليزي قم بعمل وصف عن محتوى خاص بالحيوانات المدمجة بالذكاء الاصطناعي، وأضف فيها كلمات مفتاحية. وبكده أكون عملت الوصف وخلصت إعدادات القناة. وأخيراً نوصل لأهم حاجة، وهي صناعة المحتوى. وزي ما قلت أنا عملت شرح كامل عن إزاي تعمل فيديوهات زي دي. بدأت أعمل أكتر من فيديو وانزله. أول فيديو بعد يوم واحد وصل ل 1100 مشاهدة، وكانت دي بداية مبشرة. وكنت عاوز أعمل جدول لتنزيل الفيديوهات. خلي بالك دي حاجة مهمة جدا للي عاوز يبدأ عشان تنزل الفيديوهات بطريقة منظمة وعشان خوارزميات اليوتيوب. وكنت بنزل فيديو كل يومين تقريبا، وبعد تقريبا 14 فيديو كانت دي النتيجة. فيديو وصل ل 8000 مشاهدة، وفيديو جاب 10000 و5000، والقناة وصلت بعد أسبوعين ل 325 مشترك بس. وبكده أكون عملت مشاهدات 40000 مشاهدة ككل. دي النتائج الحقيقية اللي مش أي شخص بيقول عليها عشان ما بيوضش الفيديو بتاعه. بس سؤال، ليه الفيديوهات موصلتش لملايين المشاهدات مع إنها كانت مماثلة تماماً للفيديوهات اللي طلعت ترند؟ وتحليلي هو إن الفيديوهات دي انتشرت جداً وأنا عملت الترند في الآخر، لأن فيه ناس كتير جداً عملت الترند ده. والفيديوهات رغم نسبة المشاهدة كانت بتعدي ال 85%، وكانت نسبة النقر عليا الفيديو عالية جداً. فالفيديو كان بيوصل ل 15000 شخص، كان 10000 بيشوف الفيديو. يعني لو الفيديو وصل لمليون كان 900000 هيتفاعلوا معاه. ودي كانت النسبة الخاصة بمستر بيست، وطبعاً ده توفيق من عند ربنا. ولكن تعالى أقول لك حاجة مهمة جداً. الهدف من الفيديو كان إني أعلمك إزاي تعمل أي فيديو بالذكاء الاصطناعي، وده كان الهدف الأساسي. ودي الحاجات اللي أنت اتعلمتها من الفيديو ده. اتعلمت إني أقدر أعمل محتوى باستخدام الذكاء الاصطناعي، اتعلمت إني أعمل لوجو واسم مميز، اتعلمت إزاي أعمل قناة واستغل الكلمات المفتاحية للقناة عشان تعمل قناة ناجحة. إني فعلاً بدأت، وديه من أهم الحاجات، لأن لما تلاقي المحتوى الخاص بيك أخيراً هتعرف إزاي تعمله لأنك اتعلمت من أخطائك. وشكراً على مشاهدة الفيديو، ويا رب تكون استفدت. سلام.